اللي راهم يتزوجوا يذبحوا في الناس يخلوهم يلقفوا، ما ماتوا ما حياوا. يو ربي ما يباركش فيها، المراة تدخل منا تطلق منا، منين؟ من الشيء هذا الخلا ومن الشيء اللي ما قالش عليه ربي. والشيء هذا الذهب هذا انا قلت لكم قبيلة، كي تعود زوجته في دارو حن عليها، يدير لها مساس كي يعود قادر، يدير لها سنيسله كي يعود قادر، ولا مش قادر يراعوا القوت، تا القوت انا حاصلين فيه، تروح تشرط فيه بين الذهب وبين سرديفان هذه وبين حوايجها وبين كباشها وبين دنيتها، هاي تلحق له 100 مليون. 100 مليون هذا الانسان منين يجيبه؟ يخليه يطلب، والمراة تولي صامته قدامه، هو يصمت، الحب تاعها وتاعو يتنحى بيناتهم. منين؟ من الغلا، من الغلا اللي راهم شارطينه في الانسان هذايا. لا ما يكونش شرط فيه 5 ملايين ولا 6، فيهم بركة سيدي، فيها الرحمة هذه.